متتبعي قناة خالد عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. كيف بقيتوا؟ شوية لاباس؟ بخير نتوما؟ لاباس؟ كيف بقات حفصه؟ كيف بقى رضوان؟ لاباس؟ فين خرج الدري ولدك الكبير، ولدكم الكبير فين خرج؟ شفتو كاع ما بقى تيبان، شحال هادي ما شفتو. عايشه باقا في الجامعه؟ عايشه باقا تقرا في الجامعه، ما تزوجاتش. والدريه الاخرى الصغيرة لطيفة سميتها ولا لطيفه، لطيفة هذيك ما عرفتش دارت، ما عرفت فين خرجات. مسيو باقي خدام في هذا، باقي خدام ديك الشركه. لقيت واحد النهار مسكين قال لي عندنا تماره. هادو هما السلام ديال بعض النساء، الطريقة ديال السلام ديالهم كيدير بهاد الطريقة هادي. ما تتوليش في السلام، تتولي في بحث، بحث تيديروا حتى بعض الرجال بحث. نعطيكم واحد القضيه، واحد السيد قال لي في النرويج، هو قال على مسؤوليته، قال لي في النرويج، قال لي خاي عبد القادر ما عندهمش يبحثك في عائلتك، تيسلم عليك تيقول لك quoi de neuf، شنو بالعربيه، شنو جديد. انا ما تعرفش النرويجيه، هما تيهضروا بالنرويجيه ماشي فرنساوي، فرنساوي تيقول لك quoi de neuf، تيقول لك اشنو جديد، اش كاين من جديد، كاين جديد، كاين شي جديد عاودوا ليه، شي جديد في المدينه، في شي حاجة وقعات تقولها ليه. حنا عندنا واحد التقليد خايب من التقاليد ديالنا، كاين بعض الحوايج اللي خايبين التقاليد ديالنا، وحتى في التراث ديالنا كاين بعض الحوايج اللي خايبين. هو هاد القضية ديال الواحد يسلم عليك وتيبدا يدير لك l'enquête، هو تيبحث معاك. انا شحال من مرة تنقول لشي واحد تسلم عليه، لاباس خلاص، لاباس بخير، وكي دار الدري لاباس عليه، كي دار موالين الدار كي داير، تنقول صافي تبقى تبحث معايا هكا، تبحث معايا داخل في الخصوصيات ديالي وفي عائلتي. وكاين بعض العيالات كيما قلت لكم، علاش تنهضروا عليهم؟ surtout العيالات، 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 ماشي البنات. البنات لا، البنات اليوم لا تيتسلموا لاباس بخير كذا يدوزوا. العيالات دوك اللي تيخرجوا يمشيو لل marché وتيبقاو، تخرج من 9 وهي في ال marché، ما تدخل دار 12 وهي تتسلم. بحال هادو تيديروا l'enquête، خصها غير ما تجمع، تتسلم وحده تسلم على وحده، تبقى لها كيف فين خرج ولدك وكي داير عايشه لاباس عليها، والدريه الكبيرة شوية تزوجت، وراجلك كي دار في ديك الصيده شوية ولا لاباس، وتبقى تاخذ في المعلومات، تاخذ في المعلومات او تكبر من واحدة اخرى تلقاها وتعاود لها. تلاقيت مع رحمه، ايوا سولتها، قالت لك بنتها خطبها شي واحد، قلت لي هي ما تكذب ولا الله. قال لك ولدها، قالت لك ولدها نجح دابا راه طلع للجامعه. تلقاها الكذوبه، شفتوها تيتلوى تما، محالش تشد اسرار هادي وتحطوا لهادي، وهذيك تحطوا الاخرى، وهذيك تحطوا الاخرى، تتولي هذيك المراة اللي تتخرج اسرارها، اسرارها معروفين، تحب كانت غير وحده. هنا باش تنقول بان هذاك السلام، وتنقول للعيالات، تنهضر مع العيالات، هذاك السلام الواحد ما تبقاش تدخل في خصوص حتى الرجال، حتى الرجال، حتى الرجال، حتى بعض الرجال قال واخا، ولكن كاين بعض الرجال بقى يدخل في الخصوصيات ديالك. ما تبقاش تدخل في خصوصيات عباد الله، تدخل في حياتهم، في ولادهم، تسولوا تسولوا تسولوا. هنا تتلاحظ سولها كي داير ولدك، كي داير بنتك، كي بقات عايشه، كي داير بنتك، واش تزوجت مع رجلها، كذا كذا. البحث هذا بحث بحث وعيب، والله لا عيب، والله لا عيب. السلام عليكم، السلام، بخير بخير، stop، فهم ماشي شغلك فيه، وما غتستافد والو من ديك الهضرة اللي الا تبقى تنشر الهضره، انت تطلق هذيك اخبار وتبقى تطلق على عباد الله، اش هذيك انت من الاستفاده؟ تسولوا على ولده، تسولوا على بنته، تسولوا على هذا، تسولوا على مرته، تسولوا على امه، تسولوا على خالته، تسولوا على كذا، فين درتو في ديك الدار، درتي مع اخوك. بزاف هذه ظاهره عندنا، انا تنكرهها وتنطلب من الله هذه الرسالة توصل يسمعوها الناس. ما بقاش تسول واحد على حياته وولادو والداخل ديالو والوسط ديالو، في السلام، في السلام. هاد الاسئلة وهاد الهضرة بعض المرات تشريها الواحد، اما تيطلق شي سر على عائلته تيتنشر، اما تيتصيد كما غتصيد هاد المراة غنعاود لكم عليها. واحد المراة، كاين واحد الخصه في المدينه، واحد الخصه كبيره، وديك الخصه بجنبها واحد البلاصة تيجلسوا فيهم العيالات، تيجيو الناس يجلسوا، وكاين اغلبية تيجيو العيالات في العشية مع ولادهم تيلعبوا قدام ديك الخصه ديال الماء، واخا هي ما تخدمش بزاف، فيها شي جريدة تما صغيرة وداك الشيء، والعيالات تيجلسوا، راكم تتشوفوهم. كاين واحد الاماكن تيمشيو العيالات بزاف، اما حديقة تيجلسوا فيها، اما كذا اما كذا، مع ديك الربعه اللور. هذيك الخصه كاين واحد الكرسي طويل، حجر طويل. وقدام واحد كرسي من هنا، واحد كرسي من هنا، بحال جليسات فين تيجلسوا الناس. ولكن هذوك تيهزوا بزاف عيال، تيهزوا سبعه، ثمانيه عيال، تيجلسوا تما ولادهم قدامهم. واحد النهار واحد المرة جات جلسات مع دوك العيالات، ما تتعرفهمش. المراة جلست معايا في الشارع، في الخصه، في داك الجليسه اللي تيجلسوا فيها، مع واحد الدري صغير تيلعب قدامها، مراة كبيرة في العمر. جات واحد المراة اخرى سلمت عليها، سلمت على العيالات كامل اللي جالسين. هادوك العيالات اللي جالسين، دوك سبعة ولا ثمانية العيالات اللي جالسين، تعرفوا بعضياتهم، جوار، تيتلاقاو تما ديما. هادوك الجوج اللي جاو جداد، هذيك اللي جابت ولدها صغير جديد، جديدة ما كانش تجي، يلا هضرت مع واحد السيدة تما، قالت لي لاباس، بخير، كذا كذا. قالت لي وانت حنا ساكنين حداكم هنا وحدا هاد الجلسه، ما تنخرجش، والله العظيم تنخرج نمشي من لهيه وندور السويقه ونرجع في للدار. هنا قلت زوينة بعدا وتعرفي مع ناس وكذا وكذا وكذا. دخلت معاها في الهضره، اش تديري، ما اش تديري، ولدك ما ولدك، اختك ما بنتك، هذاك دوك البحث، تعميق البحث كيف السلام كما قلنا. وقدامك قلت لكم ذاك الوليد الصغير. جات وحده دايزه هازه النعناع في يديها وهازه واحد السله، وهي تشوف هذيك المراة جالسة اللي عندها الوليد، قالت لها اهلا، قالت لها لاباس، كي داير شويه، هانيه، انت بخير، لاباس، بخير، غبرتي عليا اختي، كي داير شويه، هانيه، كذا كذا، اخني جلست عليك شويه نيت، هانيه، انت بخير، لاباس لالياتي، سمعتك العيالات، لاباس، بخير، لاباس لاباس لاباس، هادو صحاباتك؟ قالت لها لا، وليت تنجلس هنايا. قالت لها انا احسن، وهنا الناس غير مزيانين والله، وليدك هو قدامك كذا كذا، انا تنمشي تنبقى نخرج من الدار، تنبقى نجيب شي سخون، نبقى نتمشى، ولكن نبقى نجي نجلس معكم هنايا. هذيك اللي جات جديدة سولت هذيك المراة اللي عندها الوليد الصغيور، قالت لها هذا ولد بنتك؟ قالت لها ايه ولد بنتي. ايه خلاتو لك؟ قالت لها اختي خليته، واش غدير، راه دابا راه هي تما في الالمان، وقالت لي امي هي راه كانت غادي معاها. انا قلت لها خلي الدري تتقدي، ولا اخي كنت تصوب مسائل، كنت تقدي خدمتك عدي، وخلاتو معايا. دابا ولفني. دابا مو ديك المرة جات من المانيا وقالت لي انا غنديه، وغير ساق الخبار، قال لها والو ما طلقش من جده. المهم تيقول لي ما بغاش يطلق مني. قالت لها راه ولفك دابا، قالت لها ولفك، والدريه كي دايرة تما مزيان؟ قالت لها اختي الحمد لله الحمد لله، شدات بعدا خدمتها، هذا خدامه والسكنه راه عندها، والله ماك الحمد. قالت لها تيخلصهم شوية مزيان. هاد الحديث اللي تيهضروا هاد جوج عيالات تيتصنتوا لي ديك المجموعة العيالات اللي حداهم، لان تيهضروا ماشي مخبيين، الاخرين العيالات تيتصنتوا. قالت لها ودابا تتخلص شوية مزيان؟ قالت لها هي تعطوها 3 المليون، تعطوها 3 المليون، ولكن الماكلة تياكلوا راسهم، عطيهم السكنه، عطوا لبنتي انا جوج بيوت وكوزينه. قالت لي امي حتى تجي ان شاء الله ونشوفوا شي دار كبيره. قلت لها لا بنيتي، غير جلسي، غير خدمي خدمي على راسك، انا ما تعطيني ما تصيفطي ليا، قاده بشغلي وقاده بالدري، وباك الله يخلي لك انا قاد بكل شيء. تعطيهم 3 المليون وتاكلوا ماكلتهم، تاكلوا من عندهم. غير هما دابا تيشريو اللحم بحال هكا، دجاج ولا حوت ولا اللحم تيشريو، اما الخضرة تياخذوها من الشركه، هذيك الشركة ديال الخضره، تياخذوا بطاطا، تياخذوا عرفتي الخضرة ديال تما. ويلي ويلي ويلي، مشيت عندها، شوفوا الخضرة كيفاش عندهم، ها بطاطا، ها بطاطا، عرفتي خيزو خيزو، اذا حطيتها ديك نص كيلو، داك الشيء تيديو وديال المغرب، ديال بلادنا، حيت هادشي تيديو من عند بلادنا، حيت داك المعلم ديالها اللي داها النهار الاول من هنا هو تيدي غير داك الشيء الخضره. L'export، تيدي l'export، تيدي الخضرة لالمانيا. الخضرة مولاتي تناكلوهاش هنا في المغرب، الخضرة مزيان ما تناكلوهاش. شتي الخضرة المخيره اللي عندنا هنا في المغرب ما تناكلوهاش، تنمشي للخارج، قليل فاش تتبان هنا في السوق. لا تيتصنتو. هذيك السيدة قالت لها بسلامه، قالت لها بسلامه، قالت لها بخير، لاباس بخير. قالت لها من بغات تمشي، قالت لها راه نبغيك على واحد الوليد، بغيت زعما نقدو. قالت لها اختي راك عرفتي فين تمشي، وريتك النهار الاول صيفطتي بنتك كيما صيفطت انا بنتي، سيري عنده دبر راسك معاه، الله يعاونك. مشات المراة، واخا واخا لاباس، ونتشوفوا نتلاقاو هنا ما نتلاقاو هنا. مشات فحالها. هذيك المراة الاخرى بقات جالسة وعندها الدري صغير تيلعب قدامها. هضرت مع دوك العيالات، هضر معاهم، تتعاود لهم لالمانيا ولا بنتها في المانيا، واش تدير بنتها في المانيا؟ وحده سولتها، قالت له كيفاش مشات هي بال contrat؟ هي تعاود لها القصه، قالت لي اختي انا غير واحد حبيبه الله، انا الدريه عندي قرات، ماشي ما قراتش، راه وصلت حتى للجامعه. ولكن الزهر ما عندهاش، الخدمة ما لقاتهاش. تقول لي امي بغيت نخدم بغيت نخدم بغيت نخدم. شوية تقول لي امي بغيت نخرج للخارج، وانا امي ما قلتش في المغرب، نمشي للخارج والصلاة على النبي. مشاو شي وحدين ما تيسواو حتى حاجه، شوف كي ولاو الخارج نمشي ليه. ايوا تلاقيت واحد حبيبه الله هكا بحال الجلسة اللي جلسنا، تلاقيت واحد حبيبه الله، جبت مع الهضرة، قلت ودي واحد البنت عندي غيقولوا لي بغات تمشي للخارج ومع الزمان، تعرفي شي حد عنده بحال هكا contrat ولا شي حاجة ولا هادي ولا هادي؟ قالت لي مسكينه شوفي، ما تشري لا contrat لا هادي لا ديك، انا في سبيل الله غنعطيك واحد النصيحه، رانا انا برا في الخارج، راه كاين واحد النصراني هنا، هو نصراني ولكن امه مغربية وبا فرنساوي وتزاد فرنسا، وعنده واحد الشركة تدي داكشي د الخضرة ديال المغرب، مطيشه، البطاطا، اللوبيا، داكشي اللي هو الخضرة مزيانه تديها للخارج، وعنده الشركة هنايا. وقالت لي سيري عنده وهضري معاه، حيت هو تيدي الخدامة من المغرب، ودابا حيت تيدي الخضرة ديال المغرب تتما ديال المغاربة كلهم. انا مشيت تما كلشي مغاربة مع مغربيه، تيبغي المغرب هو، تما تيقول كان المغربية بلادي، وتدي المغاربه، تدي عيالات وتدي بعض شي ولاد، بعضنا تدي الولاد قلال، البنات تديهم بزاف تديهم. ومشينا عنده ودخلنا عنده البيرو ديالو، البيرو ديالو راه ها في كاين، نعتات ليها. قلت لها دخلنا عنده، قلت لها ودي بنتي الله يكثر خيرك، انا بنتي ها هي عندها دازت في الجامعة وقاريه، وانا بغيت بنتي تخدم معاك الا بغيتي. ايوا شاف فيا شاف فيا شاف فيا، قال لي واش بدراعه؟ لا سيدي بدراعه، حنا مزوقين فيك، شوف كي دير لينا وهذا وهذا. جلس معايا قال لي شوفي، حنا انا تندي العاملات المغربيات تنديهم تما، وتيهضر بحالنا، عرفتي، غالب واخا غالب عليه فرنسا ولكن تعرف العربيه، كان مو معلمه العربيه، هضر معايا بالعربية هكا. قال لي ولكن هاد البنت خصها تجي عندي باش نشوفها نعرفها ونسولها، وديك الساعة يفرج الله، انا ما تنديش من ولا. مشيت ديت البنت وديت باها ومشينا عند السيد، رجعنا عنده، شاف البنت، هضرت مع البنت عندي زعما الفرنساوي والانجليزيه، البنت عندي لا تطير فيهم في اللغة بحال هكا، فرنساوي تهضر بها، تهضر فرنساوي، تهضر بالانجليزيه، تهضر باي حاجة. مشات دخلت عنده، شاف البنت، قال لي البنت عندك مربيه الصراحة وقاريه، شافها كيفاش تهضر معاه، وقال لنا دابا الا بغيتو تجيبي لي عافاك ال passeport ديالها وتجيبي la carte nationale ديالها وورقة السوابق. ها قال لك الا عندها السوابق راه ما يديهاش، انتم ما تديش مالين السوابق، لانهم السوابق ما تديهمش، بحال هكا مدابزه ولا بحال هكا شي وحده تما الله يحفظ تسرق وداك الشيء، الله ينجي بنياتنا ووليداتنا وبنياتنا، ما تديهمش. قال لك ومشينا ودينا ديك الاوراق كل حطيناهم ليه عنده. قال لي شوفي يا بنتي، انا تندي الخضرة من المغرب وتنديها لالمانيا، عندي معمل تما ديال المانيا، والبنات اللي تيمشيو معايا تما تينقيو ديك الخضرة وتيقادوها وتيستفوها في الكراطن، حيت هما دابا عندهم بحال هكا الالمان، بحال الالمان وفرنسا ماشي بحالنا تيجيبوا الخضرة هكا في الشوارع يكبوها، لا، تيدوا الكراطن، كارطونه ديال القزبر، كارطونه ديال المعدنوس. ضحكني واحد الدري واحد النهار، حق الله العظيم، واحد الدري مسكين كان شي شوية مخربق في عقلو ودارهم مشاو للطاليان كاملين، ما خلاوه مع خالو، ما داوش، هو شوية مصوتي، ما داوش. قالوا ليه، قال لك هو تيقول حنا كنا تنشدو فيه عند واحد الحلاق، تنبقاو نشدو فيه الهضره، وكان رمضان، كان واحد الوقت رمضان، قال لنا عاود لي خالي تما وخويا مصطفى تيعاودوا لي، وقال لك تما في رمضان عندهم تمر في الباطات، البغرير في الباطات، الملوي ديالو في الباطات، تتخبط ديال الملوي، ماشي بحالنا هنايا الحرشه في الباطات. مسكين مصوتي بحال هادي. قالت لها الكراطن تيجيبوا ديال كلشي في الكارطون، هما تيصوبوا داكشي في الكراطن، لا قزبر لا معدنوس لا مطيش، داكشي تيقادوه، تيصوبوا l'emballage وعاد تيدفعوه لهذا، عرفتي، هو تيدخل اطنان ديال الخضرة تيدي من هنا، كاميونات اخرين تيستفوا، يمسحوا ويقادوا ويستفوا ويبيعوا. قال لها هذه خدمتك اللي عندك تما، انا نعطيك بنتي، نخلصك، نعطيك 3 المليون كما تياخذوا الاخرين، والسكن على حسابي. ولكن الماكلة الخضرة خذ، الا بغيتي تاخذ راه الخضرة قدامك، خذ هزي مطيشه، بطاطا، هزي الخضره. اما اللحم وداك الشيء شريو ريوسكم. ومعقوله واش غيشري لهم حتى اللحم؟ قالت اخرى لا، ماشي يشريو من اللحم. واش يشري من الدجاج؟ لا، ماشي يشريو من الدجاج. ياك الخضرة كاينه، ودير الصوبه وتاكلوا عايشوا، تجمع الفلوس. وداها يا اختي. حتى لواحد النهار جا عندنا، قال لي الشريف نعم. قال لي ودي انا تيخدموا، انا ال contrat غندير معاها، تخدم معايا عام، نصاب لا الوراق وتخدم معايا عام، لان حنا الشركة راه معايا ناس اخرين شاركين معايا الالمان، تخدم معنا عام، حيت بنات تيمشيو تما الصراحة قالت لها تيهربوا، غير تنصاب الوراق تيهربوا، حنا تنديهم ونديروا فيهم خير، هما غادي يصاوبوا الوراق تيهربوا. وخصكم دابا عندكم واحد الضمانه، هي تتحطوا ضمانه، تحطوا هنا في الشركة ضمانه ديال 4 المليون. انا نقول لك من هنا 4 المليون، تحطي 4 المليون كضمانه. البنت غتمشي تما باش الا هي البنت ما بغاش تخدم تمشي لها 4 المليون، ولا كملت العام تردوا لها 4 المليون ديالها. قالت لي بنتي دابا راه كملت عام معاهم، فاتت العام. قالت لي ما نمشي فينا امي، غنجلس معاهم، مهلي فينا ومكلنا ومشربنا. حنا تقريبا 50 ديال البنات كلهم ما بغاوش يمشيو من عنده. ورد لينا 4 المليون. عيط عليا هنا مسكين، قال لي بنتك راه بغات تزيد معنا وكملات العام، هاك 4 المليون ديالكم. هو يحلف وحنا نحلف، والله ما بغينا نشدوها. قلت لي ديها. قالت لي امي، عيطت لي بنتي، قالت لي امي ما تاخذش عنده 4 المليون، واخا يعيط عليك. قالت لك ولكن لا، هما عندهم good good، نصارى نصارى واعرين. قال لي خذي 4 المليون ديالك. خذي 4 المليون ديالي، راه خدامه تما. واحد المراة من دوك العيالات قالت لها تجي انت هنا ديما هاد الخصه؟ قالت لي اختي وليت نجي غير هنا، لقيت راحتي هنايا، خرج الدراري ونجي. فرقوا على هذا المنوال، كل واحد مشى وراح كل الى غايته. دازت واحد 3 ايام وهي تجي جلست في ديك الخصه، وهي تجي عندها واحد السيدة من دوك العيالات اللي كانوا جالسين. قالت لها اختي قولي لي الله يرحم باك، انا بغيت نطلبك واحد الطلبه. انا دابا عندي الولد والبنت قراو، ماشي ما قراوش، قراو، زعما راه الله اللي عان، عرفتي، راه كانوا يحفظوا الليل والنهار، والزهر ما عندهمش. الدري ما مشاش للجامعة والبنت سقطت في الباك وتيقراو. تعرفي دابا ولا هذا الباك والجامعة ولا غير بالمعرفة الصراحه. قالت لي يا بنتي امي راه الباك الا ما كانتش معرفة راه ما غننجحش، وما نجحتش. معرفه، طبق بالمعرفه، الجامعة بالمعرفه. دابا تدخل الجامعة بالمعرفه، ما كنتش معرفة تدخل الجامعة واخا تقرا ليل ونهار واخا تجيب المعدل، خصك المعرفه. قالت لي هكا، قلت لها بنيتي جلسوا، ما عندكم ما ديروا، نقلب لكم على خدمه. خدم الدري في داك، خدم الساعة الموتور هلكو بالبرد، ما بقاش قاد دابا حال البرد، والبنت راه جالسة في الدار. دابا اختي زعما تورينا هذاك النصراني، الله يكثر خيرك، انت بقهوتك، ولكن تورينا النصراني نمشيو نهضروا معاه. قالت لي اختي انا اش غنقول لك، انا نمشي معاك، ولكن ما عرفت واش يقبل ولا ما يقبلش، ولكن نمشي معاك، طلبية ورغبيه وهذا وكذا، دي معاك راجلك ولا دي معاك شي حد. قالت لي انت مع هذاك ولدي وبنتي نيت باش يشوفهم. قالت لي واخا. دارت معها rendez-vous، جات ركبت معاها، شدوا الطريق مشاو عند النصراني. النصراني كاين في واحد العمارة، داير واحد البيرو، كاتب واحد plante، واحد النحاسه مصوبه، كاتب فيها l'import et l'export des légumes du Maroc، اي عرفتي واحد قال لي واحد ال commissaire بقى تيموت بالضحك. عاود هاد القصة هادي، مشيت تلاقيت مع واحدة من الضحايا، بقيت تنهضر معاها وتتعاود ليا بديك الطريقة كما كانت تعاود دابا، عاودت ليا كلشي. هي كانت تعاود ليا بهاد الهضره، جلسنا في الجرده، جلسنا في الحديقه، جلسنا في هادي وجلسنا، وتتعاود ليا. كاتب التصدير والايراد، اي تيدي وتيجيب الخضر المغربيه، كاتبها في واحد النحاسه الفوق حتى تطلع ال deuxième étage. هو في ال deuxième étage، وتتلقى البيرو ديالو في واحد البلاصة فيها البيروات، وتتلقى البيرو ديالو وكاتب فرنساويه وكاتب بالالمانيه وكاتب بالمغربيه، التصدير والاستيراد، التصدير والاستيراد ديال الخضر المغربيه، اي تيدي الخضرة المغربية لالمانيا وتيجيب الخضرة المغربية من المانيا. يمكن تيجيب ديك اللي ما تباعتش، الله اعلم، تيعاود يبيعها هنا في تاتا السويقه اللي حدانا. شوف العقلية وديال ديك النحاسه الفوق، لان الاخ صور لي قال لي انت هذه في المسطره، ها النحاسه هي مصوره، حتى واحد ما دا ما جاب، ديرها الفوق حاطها، من تطلع ال deuxième هذا تلقى البيرو محطوط. مشاو عنده ودخلوا عنده، دخلوا عنده، استقبلهم الكاتبه. نعم لا. قالت لها بغينا الشريف النصراني نهضروا معاه. قالت لها تسناو في قاعة الانتظار، عنده اجتماع مع الناس ديال الخارج. دخلتهم لواحد قاعة الانتظار، جلسوا. شنو تشربي انتيا؟ قهوه؟ مرحبا. تشرب شي حاجه؟ لا ما تشربش. حطها ديما زعما راه التلفزيون خدام. مرة ما تدخل تقول معاهم قربوا يخرجوا. ما تقلقوش. لا ما تقلقوش. تتقول ديك السيدة ما عرفتها شكون اللي خرج شكون اللي دخل. غير واحد الوقت قالت لهم نوضوا نوضوا، صافي وسال. هو يدخل لقاو سيد البيرو. اهلا اهلا اهلا، نعم يا سيدي، الله يكثر خيرك، عندي هاد الوليد وعندي هاد البنية وكذا، وبغيناهم حتى هما يمشيو يخدموا في الشركة في الالمان. شي الخضرة ديالك، هما راه واخا يدوزوا معاك عام ولا اكثر من عام ما يحيدوش من عندك، انت باهم وانت كلشي، ما يحيدش. الاخر تيهضر العربيه، تيهضر واحد العربيه، السيد زهر عين الزرقي تيهضر واحد العربية اللي هي مرشوشه بالفرنساويه ولا الفرنساويه مرشوشه بالعربية كما تيقولوا. قال لي شوف لالا، شوف عافاك، ولدك يخدم عندنا، bon بنتك تخدم عندنا، ماشي مشكل، non mais المغاربة تيمشيو تيهربوا، صابوا الوراق، صابوا passeport، صابوا carte séjour، تيمشيو. Non، خدموا عندنا في الشركه، نعطيو 3 مليون، تيمشيو. او شنو حنا الهجرة السريه؟ شوف لا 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 لا، non non non، انا ما نديش باقي ندي مغاربه، انا ندي sénégalais، ندي africains اخرين. مغاربة non non، هربوا هربوا هربوا. ندي خيتي. قالت لي وانا بنتي راك شتي تجوزت معاك، هربت بنتي، هربت ياك؟ Non، بنتك مزيانه، بنتك مزيان، تخدم بنتك تخدم، دخل تمشي تنعس تاكل، صافي. ما بنتك هكا، بنتك المان، بنتك المان. خلاص والله يرضي عليها ما يكونوا وليداتكم. قال لي شوف لا، انا دابا ما نديش مغاربه، صافي، انا عندي مشكل مع المغاربه، bon انا عندي مشاكل معاهم، خلوا خدمة يهربوا في المانيا، يمشيو يقلبوا خدمة اخرى فيها تماره. Bon بقاو ليها العظمه. قال شوف شوف، غندير معكم حاجه، انا ما حنا ما بقاوش. اجي السكرتير يدخل، جيبي les fiches ديال الخدامه. حطات لي وحده، بقى يشوف les fiches ديال الخدامه، قالت يقلب شي دواسه. شحال خلينا؟ شحال باقيين خاصنا الخدامة اللي غيمشيو؟ قالت لي 10، 10، خمسة ديالات وخمسة د الرجال، خمسة عيالات، خمسة بنات، خمسة رجال، 10. Bon هز هادشي ليا. تعرفوا انتم ناس يجيو 10 ناس، خمسة مغاربة، خمسة رجال، خمسة عيالات، يجيو هنا عندي يمشيو يخدموا؟ تعرفوهم؟ معقولين؟ يكونوا معقولين؟ هما الاخرين اللي غندي انا صافي plus مغاربه، لا لا صافي. قالت لي اخرى كاين اسيدي كاين، نجيبوا لك خمسة الرجال ونجيبوا خمسة العيال، نجيبوا خمسة الناس معقولين. ضمانه، يحطوا الضمانة هنا في المغرب وركب في الطيارة يمشي، ضمانه في المغرب. نعم، التليفون تيسرسر. تقول ديك السيدة كيما تشوف في المحاضر، التليفون تيبقى يهضر، تيهضر بواحد اللغة ما فهموهاش كل الناس. سمعت دوف يا دابا سمعت طاف يا طاف. يعني bon عندك انت ممثل البنت اللي خدامه عندي، عندي فيك ثقه، جيبي خمسة الناس معقولين. هادو كانوا معقولين؟ قول لي معقولين، ما كانش معقول مشي بحالهم. لا سيدي معقول، نجيبوك معقولين. Bon جيبوا لي بدا الوراق ديال هادو. قولي لهم الوراق، انت سير معاه، قولي لهم الوراق. كاتبه اجي قيدي لي الوراق هادو، واش خصهم؟ Passeport كلشي. انا سربي عليا، الناس خصني الطيارة نمشي فرنسا غدا، ما عنديش وقت. مشاو خرجوا. قالت لهم كاتبه كتبوا هادشي. قالت لها سيري يا بنيتي انا بغيت تسير. قالت لهم انا مشيت تما عند برا الكاتبة ديالو اللي هو هنا خدام معاه في المانيا وخدام هنا مع بنات، بخير تما الحمد لله بخير. ولكن الشركة تنظن انا غيكونوا في اخر ديال العام ما يبقاوش يديو الخضره، يديو شي حوايج اخرين، ولكن الخدامة يبقاو تما. مادام جيتو انتم راكم مزيان، شوفوا لي شي وحدين يكونوا معقولين، شي بنات. انا كنت بنت البلاد هنا والله تنجيب لك، ما عارفاش ما ندخلش في هذا الشيء. انا راه كابره في المانيا وزايده في المانيا وعائلتي تما. شوفوا انتم لقيتوا شي خمسة دوال، خمسة بنات معقولين، جيبوهم ويمشيو معاه وكيدبروا راسهم ويلقاو جالسين. لا صافي، الله يهنيك بنيتي، الله يرضي عليك. خرجوا خرجوا. ها هذوك جابوك الورقات ديال الولد والبنت، جابوهم، ها ال passeport، ها السوابق، ها هو ما عنده السوابق. واحد السيدة كانت تقول لي السبابيق، قلت لها شوفي. واحد النهار قلت لها شوف عمتي، عمتي الصوابق، قالت لي صاحبي الصبابيق. الله يسمح لنا تنهضروا في الناس. مشاو جابوا الوريقات، جابوهم لك للشريف، دخلوا ليه الوريقات، حطوهم 8 د المليون، لان 4 4، خدات 8 د المليون ديال البنت، خدات المليون. هاكو هادو reçu pour le reçu ديال الفلوس يبقى عندكم، لما نعطيكم فلوسكم يبقاو تما خدامين مزيان، تردوا لي récipot، d'accord؟ d'accord. ها récipot، ها كيطبعي لهم هذيك باق باق، البنت الطبع عندها، الطوابع عندها، كلشي، ومشاو في حالهم. mais هذا الكلام يبقى هنا، حيت هنا الدولة المغرب تقول ما ديوش خدامه. لا، علاش؟ تقول non، حنا نديو خدامه، اي نديو خدامه. تقول ما non، حنا نديو خدامه، حنا عندنا شركات نديو خدامه. الدولة يقول لك non، خصهم يدوزوا الشغل، وزارة الشغل، با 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 بزاف les paperasses، لانه تيمنعوا علينا هذا الشيء. حنا تنديروا خير في الناس يخدموا عندنا. سكتهم باش ما يهضروا مع حد. خرجوا هذوك الناس من تما ومعاهم ديك السيده. قالت لي اختي، واش نقول لكم؟ دبروا انتم من جهتكم وانا ندبر من جهتي. انا بغيت غير نعاونكم. الا ساليت شوفوا شي خمسة الدراري، شي خمسة البنات لا تعرفوهم، وانا غندبر. وفعلا مشات ديك المراة هذيك المراة اللي بنتها تما، مشات جاب جوج ولاد وجوج بنات. قالت لهم ها هما جوج بنات وجوج ولاد. الاخرين دبروا على ثلاثة البنات وثلاثة الولاد. سهلة باش يصيدوا عباد الله، سهلة سهله. باقي عندنا حنا تنامنوا بال contrat، باقي شي ناس يامنوا بال contrat. شرا contrat، ما جا ليه contrat، جابوا ليه contrat، عطاه contrat، شرا contrat الطاليان، شرا contrat واحد الشركة تما في الطاليان غيمشي يخدم فيها، عندهم الماكله، عندهم الشراب، عندهم كلشي. وداروا ليه في ال contrat 4 المليون، تسوق هليكوبتر، 4 المليون داروها ليه. شحال واحد الصيد باقي ال contrat تدور، وباقي تنسمعوا واحد شرا contrat، واحد تيبيع ال contrat. داو السيد دوك الناس، جمعوا لك دوك الناس مساكن. اذا شحال قلنا؟ خمسة درجه، خمسة العيالات، وتيديو عند السيد، والسيد خدم خدمة ديالو. ارى 4 المليون، ارى وريقاتك، ارى 4 المليون، ارى وريقاتك. صافي، خدات دوك 10. هذيك المراة اللي دات ولدها وبنتها مشات عنده واحد النهار، دوزات واحد 15 يوم، مشات عنده، قالت لي سيدي حنا تنتسناو وهذا. قال شوف راه حنا خصني السلعة تجمع اكادير، تجمع السلعة وتصاوب وهذا والخضره وداك الشيء اللي غتمشي، bon، باش هما تركبوا في الطيارة وانا تركب معاهم في الطياره، باش تما حتى دوك الناس اللي جبتوا لينا نمشي معاكم في الطياره، باش تنحطهم تما في المعمل ديالي، واحد الخضرة ديالي، واحد المسائل ديالي. السلعة تمشي في ال bateau، انا نمشي في الطياره، نديهم معايا، ولكن تنعيط عليكم، ها تنعيط لكم، اعطيني هنا فوقاش غنمشيو. عيط للكاتبه، فوقاش غنمشيو؟ قالت لي كذا كذا. عطاتهم واحد التاريخ فيه 20 يوم. قال 20 يوم غنمشيو. قول صاحبتك، صاحبتها ما جاتش، مرة اخرى ما جاتش، مولات الوليد ما جاتش. جلسوا وقالوا دوك الناس اللي صيدوهم، اللي جابوهم، قال لهم اودي راه 20 يوم غادي نمشيو كاملين. الاخرين تما جابوا ريقاتهم، حطوا فليساتهم، الصلاة على النبي. دازت 20 يوم، جمعوا عند ديك المراة، لان ديك المراة مولات الوليد ما جاتش وما عرفوش فين ساكنه. دوك الناس اللي جاو، اللي جابتهم هذيك مولات الوليد، عرفتهم بديك السيدة وسختهم بديك السيدة وقالت لي ما تدفعوا راه كيما غيدفعوا هاد الدراري هادو، وبقاو متاوين بعضياتكم، بقاو التليفونات بعضياتكم بل غتمشيو. عطاتهم هي التليفون، هي مابقاش تجاوب على التليفون، مولات الوليد مابقاش تجاوب على التليفون. هادوك بقاو بعضياتهم معروفين. نتمنى من الله تفهموا. 23 يوم كما اتفقوا مشاو عندهم. استنتجوا شي حاجة من هذا الشيء، مشاو تكون شي عنده. افاده من هذا الشيء هذا. تيطلعوا surtout كما ال deuxième. قلنا البنات، شوفوا هادو كيوقع لهم. ديك البلاكه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى تسويق الخضار اللي قلت لكم وبركاته. بانه تتسوقوا الخضار المغربيه، استيراد وتصدير. كيبقاو يدقوا، ما لقاو حتى شي حاجه. واحد السيد سمع الدقة تحت، وهذاك السيد كان concierge تما، ماشي ديال العمارة كامله، غير مخدمو واحد السيد عنده l'artisanat، مخدمو على واحد dépôt ديال l'artisanat تحت في الكراج. طلع داك السيد قال لهم شنو عندكم اسيدي تدقوا هنايا، مجمعين هنايا، عندكم شي حاجه؟ قال لي لا، غير هذا السيد هذا. قال لي هذا السيد هذا اللي كان كاري ليه راه هو داك مول القهوه، سولو مول القهوه، راه هو اللي كاري ليه. مشى عندك مول القهوه، لقاو السلام عليكم السلام. قال له داك النصراني اللي عندك، كاين نصراني اللي عندك كاري تما؟ ماشي نصراني، هذاك مغربي. لا لا، نصراني اللي تيدير داكشي الخضرة تيدير المانيا. non، ما عنديش، ما عرفتوش تيدير، ولكن. كاتب تما نهار كرا عندي، قال لي ودي تندير داكشي ديال التصدير والاستيراد من الخارج. قال عنده des camions داكشي. ما تيهمنيش، انا كريت ليه ولا دار ديك الليحه تما. ما تنطلعش لديك العمارة كاع، شحال هادي ما طلعت تما. انا تيجيب لي الفلوس ديالي هنا. هادي قال لي ودي غادي نخوي، الصراحة غادي نخوي. اوف، جهز حوايجو، جهز، عيط لشي واحد ما عرفتش عنده داك الشيء ولا ما عرفت. قال لي راني درت faillite، ما درت faillite وكذا، وداو لي الفلوس والديوانه غرقوني وكذا. عطاني سوارتاتي وما سوارتاتي. طول بغيتو تدخلوا، داهم دخلوا، تلقاو ما كاين والو في ذاك البيرو. قال لي ودي لا، راه نصراني هو. لا، انا مغربي وكاري ليه هنايا، كاري ليه وعندي حتى la carte nationale ديالو انا هنايا. قال لي واحد خينا عطينا la carte nationale ديالو. قلنا la carte nationale ديالو سير عند المخزن، يجيو البوليس نعطيكم la carte nationale ديالو، عندي فوتوكوبي. اويلي، والسيد فينا هو؟ الاخرى تيسولها فين ديك المراة مولات الوليد، ما تبقاش تجاوب لي في التليفون، ما تتجاوبهاش. مشاو عند البوليس، بدا البحث. بعدا مشاو عند البوليس، قال لهم واحد البوليسي كما تقول لي سير عند وكيل الملك. مشى عند وكيل الملك، وكيل الملك عطى تعليمات، داروا شكاية وعطى تعليمات، عطاوها l'APJ. جات عند صاحبي هذاك العميد هو اللي خدم هاد l'affaire. ومشى تما، تيلقاو داك المحل ما فيه حتى زفته. بقاو تيضحكوا، ديك البلاكه اللي فيها استيراد وتصدير ديال الخضرة المغربيه، ديك البلاكه، ديك النكته. مشى عند مول القهوه، قال لي يا سيدي هذاك كان كاري عندي ومشى شحال هادي، la carte ديالو. عطاهم la carte ديالو. الحسين، ها كنيتو كذا، ها سميتو، مغربي. ما قال لي لا، راه نصراني. وقال اه اش من نصراني هذا؟ انتم شفتوا زعر وعينيه زرقين صحابو نصراني. اش من نصراني هذا؟ مغربي هذا، مغربي. قال و la carte لا كان مغربي هذا راه نصاب، لان هذه تصورتو اللي في la carte هذا نصاب. تعرف la carte الطويلة اللي كانت راه باقي تيدوروا les cartes، راه علاش الدولة حيدت دوك les cartes؟ كان دخل فيهم مشاكل، la carte nationale دخلوا فيها مشاكل. مشاو شدوا البوليس ديك la carte، بوانتوها، طلع لهم مول la carte. مول la carte ساكن في سلا. مشاو جابوا داك مول la carte، جابوا واحد السيد ديال الجلابه. السلام عليكم، السلام، هذا كارت ديالك؟ ديالي اللي كان طاحت لي انا شحال هذه الدوالي، صابت واحدة اخرى. هذه خويا كانت طاحت ليا هي وشي وراق ولا ما سرقوهم ليا ولا ما شحال هذه شي عرفت اخويا شي هي عامين و4 شهور باش جات لي هاد la carte هادي. وكانت في هاد السكنه، ما كانش انا في هاد السكنه، وانت سميتك هي سميتي، ولكن التصويره ماشي ديالي. شنو فهمنا؟ حتى la carte اللي عاطيها هو المول القهوة باش كرا انا ماشي ديالو، دير غير تصويرتو مصوبه ستيكيها مزيان مقاده وعطاه la carte وكرا. وراكم تتعرفوا في الثمانينات كيفاش كانت الحاله، يلاه بدينا في la carte nationale، داكشي كيفاش كانت، كيفاش المغرب كان من الناحية الامنيه، ماشي بحال دابا الحمد لله. دابا تكلا غيدير الشركه، غيدير بلاكا، غيعرفوا رئيس مجلس البلدي والقيادة والقايد والمقدم والبوليس ولا تعرفوه. غيدير بلاكا زعما ويضحك على عباد الله كما كان هذاك دار بلاكا وبدا يضحك على عباد الله ودار كتيبة ودير هذا. اذا الناس غنقولوا البحث ما عطى والو. السيدة مولات الوليد اللي بنتها في المانيا وكذا قطعت التليفون. اذا هنا هذه عصابه، عصابة فيها هذاك خينا وفيها هذيك الكتيبة طير مع العصابة وفيها هذيك المراة وفيها المراة اللي سلمت عليها، المراة اللي جات قالت لها لاباس بخير، كيبقى الوليد وكذا وكيبقى البنيه. اذا هادو عصابة مخدمه هاد العيالات هادو باش يدوزوا يقلبوا لي على الضحايا. الضحايا منين؟ من دوك اللي كما قلنا في الاول، في البداية ديال الحلقه، دوك الهضارات، تك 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 تك، كل شي وحده جالسة تكا في واحد الحديقة وتهضر مع شي وحده في الطياب، تهضر مع التربية الدراري، تهضر في شي موضوع ما تهضرش في الخصوصيات ديالها. كون خرجت قضية طريفه، ولكن الاخرين دخلوا مع هذا، الاخرى قالت لها ولدي انا فيه ما ولدي كيبقى هذه، تنقول لكم لك كيبقى ولدك، كيبقى كذا، كيبقى بنتك، فين خرجت عايشه، فين خرجت كذا. كاين اللي تيستغلوا ظروفك وتيستغلوا اخبارك العائلية الداخلية وتربحوا منها، مثلها مثل بعض القنوات اللي دابا كاين عائلات تيتخاصموا ولا عائلات تيوقع بيناتهم شي حاجه، تدخل معاهم قناه، وكيفاش وقع لك مع راجلك لالا، وهذا الجوج ديالك ضربك في الاول، كيفاش عمكم من دار لكم البلاد ديالكم، وقع لكم هذا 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 هذا، هذاك تربح فلوس، الاخرين تيتشهروا على والو، اخبارهم تدعي عند الناس، تيوليو عارفين كل شيء. نهار اللي تيندموا ما بقى ما يندموا. صافي، اخباركم تعرفات. جات حداهم، دخلت معاهم بلسانها، توك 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 توك، جمعات معاهم وجمعاتهم مع دوك 10 ديال الناس. شحال دا ديال الفلوس هادو؟ شحال دا؟ 4 المليون الواحد. اذا 4 المليون فيها 10 الناس، ودوك الجوج مساكن الضحايا، هي 12 ديال عباد الله. وحسب 12 ديال 4 المليون، صافي. ويقد يمشي مدينة اخرى ويتخبى في مدينة اخرى، ما عنده ذاك الهند موقع نصراني، عين الزرقين وكذا وكذا، ويمشي. حنا كان عندنا واحد الدري كان خدام معنا في طنجه، وكنا تنصيدوا به دوك البزناسه ديال الحشيش وداك الشيء. علاش؟ هو داير بحال انجليزي، هو مغربي بحال انجليزي، وديما تيهز ال sac à dos، فهمتي؟ تيهز ال sac à dos، تيبقى غادي يتسارى في طنجه، وتيتبعوا دوك حشيش حشيش. تيقول oui، تيقول حاج، تيقول شحال بغيتي؟ Bon، 2 kilos، 2 kilos. تيجبد 2 كيلو، تنجمعو، تنشدو، تنديو الحبس. خدمنا به مزيان الحمد لله ذاك الوقت. حتى هذا خدام راسو، نصيصيب خدام راسو. ولد الصبر تيكون نقي، نصاب. عندك صاب نصاب، نصاب هو حين عنده cicatrice هنا، هو شب هنايا pas d'amis ولا داير هنايا ذاك القلب. لا لا، ماشي نصاب، هذا عنده cicatrice. الصاب تيكون نقي والهندام، تيلبس مزيان، تيهضر بالاداب، تيهضر مزيان النصاب، وتيقول الله سبحانه وتعالى، وتيقول اش قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث، اش قال النبي صلى الله عليه وسلم. يدخلك في الدين ويدخلك في السياسة ويدخلك انه ولد الناس، وتيقول لك دائما الله تيدوم غير الله. فلوس راه اليوم لا كاينه غد، اليوم موجوده، فلوس غدا راه ما تكونش، وفلوس ماشي هي السعاده، وانا راه بغيت ندير غير خليل الله سبحانه وتعالى، ما عرفنا ربي غدا اش غيدير لنا. كان النصاب تيهضر بهذه الطريقه، وكل نصاب عنده طريقته. هو خصو يكون propre، نقي باش يصيد، وتيكون عنده مساعدين. النصاب تيكون عنده مساعدين، واحد مع في الطوموبيل الشيفور ديالي، وحده مع تقول كتيبه، وحده كذا كذا. النصاب تيكون محمي وعنده عصابة ديالو. بحال هذا عصابة فيها اللي وصلنا اليوم، اللي وصل من البوليس جوج عيالات وكتيبه، ولكن يمكن عنده وحدين اخرين تيخدموا لجهة اخرى، وكما قلت لكم ينتقل لمدينة اخرى ولعب هذه اللعبه. واحد المرة جات وحدين في قنيطره، جاو لواحد العمارة في الشارع مولاي عبد العزيز، وداروا الهجرة الى كندا، وبقاو الناس تيدفعوا كندا وجايبين شي اوراق مزورين وتلفوا حتى المخزن في ذاك الوقت، حتى المخزن تيصحوا بصح. مشاو من بوليس مش قيدوا ولادهم غادي لكندا ودخلوا كذا. هما لا معقول، مع واحد الكندي، مع واحد الكنديه، خدامين طف طف طف، داو عباد الله وما داو حتى حاجه، والو، شدوا في الريح، لعبوا عليهم ومشاو. بحال واحد القصة كنت عاودتها لكم واحد المره، علاش اليوم درتو خاص النصابه. واحد المرة جات نصرانية تتقول معاها وحده بنتها، وتيقول وحده راجلها، وجات معاها جوج مغربيات، غيديو المغربيات لعند ديك النصرانية للخارج. ديك النصرانية دارت مطاعم مغربيه، ديك النصرانية في باريس دارت مطاعم مغربيه، يدار فيها غير ديك الاكلة المغربية typiquement marocain. ودات بنات اللي تعرفوا صابوا الحرشه الملوي، قال لك بغات ديروا تما. وكانت واحد الفيلا في البحر ديال المهديه، وجابت البنات وحدين تيجيبوا لها البنات، تتقول لها الا كنتي تعرفي طيبي الحرشه مزيان والملوي غادي تمشيو. تيجيبوا البنات، تعطيهم العجينة وعندها الطحين، تيبقاو البنات يعجنوا ملوي، حرشه. Madame، comme ça؟ تقول لهم bon، شوية شويه، bon شويه، غادي نشوف. كي طيبات الحرشه مزيانه مزيانه، سميتك كذا كذا، bon غتجيبي الوراق د l'assurance ديال الطيارة، وغتجيبي l'assurance باش تكوني تما، لان خصك الكوزينه عندنا توقع فيها الله يستر شي حاجه، وغتجيبي مليون اللي غنديرو حنا المسائل ديالك والرقات ديالك. صافي، تضرب 3 المليون. وبقاو البنات تيمشيو. راه النصرانية اللي تدير خارج تبارك الله الحرشه، كلشي ولا تعرف يصاوب الملوي. كانت كي تتصاوب في دارهم ذاك الملوي، تقول لها ما ديري كديري، يلاه سيري دوزي امتحان الملوي، الملوي والحرشه. شرط القضية في قنيطره، تقول لهم ماليه الحرشه. فرنسا بغاو الحرشه، فرنسا ولات عامرة بالحرشه والملوي. وخرجت صوبي الحرشه، صوبي الملوي، قردي القزبور، زيدي زيدي مزيان. مسكتي تيقردوا القزبور، تيقردوا. هذه القصة الاولى. ها هو مشى داك اللي هو مغربي دار، هو مشى دا الفلوس، خداو، مشاو بحالهم، حتى حاجه. شي هذوك تشادوا بعضياتهم، انت عطيتي ما عطيتي، انت ما عطيتي. المراة اللي خصهم يجيبوا ديك مولات الاول ما كايناش، قطع التليفون، ما عمرهم عاودوا شافوها، قضية مشات. بعض المرات تنسول داك صاحبي، تنهضروا في هذا الموضوع، ما بان حتى حاجه، ما بانوش، شوف حالهم. حاجة اخرى نهضر معكم اليوم قبل نسالي. هاد الايام واحد السيد عيط لي في فيسبوك، قال لي شوف، واحد الطبيب تيقول. هاد الدواء هذا ديال السكري، وانا اتصلت بسي الخراز وعطيتو هاد الدواء، والحمد لله شكرني ولا بخير وعلى خير وما خصو حتى شي خير. ويمكن لكم تهضروا مع السي الخراز على هاد الدواء، هو يعطيكم معلومات شنو دار ليه في صحته. هادشي راه كذوب. انا ما اتصل بيا طبيب، ما عطاني شي طبيب شي دواء ديال السكر. السكر ديالي راه باقي عندي، باقي فيا، والكينه تناخذ الكينه ديال ال pharmacien، تناخذ الدواء ديال من la pharmacie، من الصيدليه. راه كذوب، راه ما اتصل بيا شي طبيب. حتى يعطوا لي الناس، اخويا قلنا داك الدواء اللي عطاك داك الطبيب السي الخراز، قلنا اش من نوع داك الدواء، قلنا عافاك راه واش هذاك الدواء مزيان اللي تيقول داك الطبيب. راه داك الطبيب مجرد طبيب ولا غير نصاب، راه مجرد نصاب تكذب على الناس. ما عرفت شنو هي، شنو بغى يدير ورا هذا الكذوب هذا، واش بغى يبيع شي منتوج ديالو، شي دواء ديالو، شي تخربيق بغى يبغيو الناس. انا بريء من هذه القضية هذه، وهذا السيد غنزيد نبحث وغنزيد الحمد لله غنبحث، وعندي الاخوان يبحثوا معايا وغنتعرفوا عليه، وكاين العدالة بيناتنا. وانا اي حاجة تنديرها في الحلقات ديالي تلقاو في انستغرام ديالي، اي تعليق كاين في الانستغرام ديالي، دخلوا الانستغرام ديالي تشوفوا. انا ما دخلش مع السيد هذا في هاد الروينه هذه ولا في هاد الشيء هذا ولا هذا، ما دخلش معاه. شوف الانستغرام ديالو واش كاين، شوف الحلقات ديالي، شوف عمري قلت هاد الشيء. وانا ما نقدرش نقول شي واحد خذ الدواء. شوف واخا يعطيني واحد الدواء ماشي حيدي غير السكر، ما عرفتي يولي عندي جوج قلوبه، واخا يعطيني انا ما نقولش لمواطن اخر، لان صحتي ماشي هو صحة ذاك المواطن. ما نقولش خذوا هاد الدواء، خذوا هذه، خذوا هذه، لا سيدي. وهذا السيد دار هاد الفعل هذه راه غيتحمل المسؤولية ديالو. السلام عليكم ورحمة الله.